نبدأ مع بعض number 1. بيقول لنا which gas causes headache and fainting. headache صداع، fainting يعني دوخة أو حالة من حالات الإغماء يعني. مين الجاز اللي بيسبب الهيدك والفينتنج؟ طبعا هيبقى كربون مونوكسيد. كربون مونوكسيد. طيب number 2 ammonium chloride gas has which color؟ الأمونيوم كلورايد احنا عارفين الأمونيوم كلورايد هو NH4Cl. طيب ده احنا سمعناه فين او يعني ذكر فين قبل كده؟ ده كان chemical reaction between ammonia gas NH3 plus concentrated hydrochloric acid HCl. concentrated يعني مركز، كان بيدينا او بيطلع عندنا الناتج بتاعنا اللي هو NH4Cl امونيوم كلورايد. وعارفين كويس ان الامونيوم كلورايد ده كان وايت كلاودز او وايت فيومز، خلاص كان سحب او ابخره لونها ابيض. طيب نمبر 3 Space is the breaking down of bonds in reactants molecules to form new bonds in products. طبعا دي process او دي عمليه مشهوره احنا خدناها في lesson 3 في unit 1. ده الديفينيشن بتاع مين؟ chemical equation. هل ده المعادله الكيميائيه؟ لا طبعا. chemical balance ده توازن كيميائي؟ لا. chemical reaction ده التعريف بتاع الchemical reaction. breaking bonds in reactants and forming new bonds in products. Number 4 عندنا reaction 2CO plus O2 by heat gives what؟ طبعا CO ده carbon monoxide plus oxygen gives على طول carbon dioxide. يبقى number 4 carbon dioxide. 5 Which sentence represents the following reaction؟ يعني احنا عندنا reaction قدامكم اهو 2Mg plus O2 magnesium plus oxygen. طبعا by heat او burn هيدينا مغنيسيوم اوكسيد 2MgO. طب عايزين نعرف بالظبط ايه اللي حصل في الرياكشن ده. نمسك كده بوينت 1 يقول لنا ايه؟ ionic bond in MgO is formed then covalent bond in oxygen is broken down. طيب نشوف كده هو الام جي او ده احنا كنا واخدينها في lesson 1 في lesson 1 في unit 1 ان البوند في الام جي او بوند اللي هي links between او links magnesium atom with oxygen atom كانت ionic bond صح، مفيش مشاكل. هو هنا في ionic bond بين المغنيسيوم والاكسجين، هي بتتكون بس هنا بيقول لي then يعني دي خطوه قبل الخطوه الثانيه. وانتوا عارفين ان البوندز ان برودكتس بتتكون بعد ما البوندز الرياكتنت بتتكسر. يعني الايونيك بوند ان مغنيسيوم اوكسيد از فورمد هي بتتكون بس after مش then after covalent bond in oxygen is broken down. يعني في الاكسجين موليكيول O2 احنا عندنا بوند اخدناها قبل كده اسمها double covalent bond اللي هي موجوده هنا بين الاو والاو في double covalent bond. فدي الاول بيحصل لها عمليه بريكنج تتكسر وبعد كده عمليه فورميشن للايه مغنيسيوم اوكسيد بوند اللي هي الايونيك بوند. يبقى ايه ما تنفعش عشان هنا قال لي then. طيب ايونيك بوند in O2 طبعا مش هكمل لان الاكسجين موليكيول البوند اللي فيه مش ionic bond، فالمشكلة عندنا هنا هي covalent bond. C ionic bond in magnesium oxide is formed only. طبعا D covalent bond in oxygen is broken down. طبعا C ما ينفعش لأن هو قال لي هنا only. خلاص D بيقول لنا covalent bond in oxygen is broken down then ionic bond in magnesium oxide is formed. يبقى هو اللي بيحصل كالآتي: البوندز in أو البوند in oxygen molecule اللي هي الكوفالنت بوند في الاول خالص is broken down بتتكسر وبعد كده بيحصل فورميشن تكوين لنيو بوند في المغنيسيوم مغنيسيوم اوكسيد. يبقى نختار دي. نمبر 6 rays used in cooking food. طبعا الانفرا ريد rays used in cooking food لان احنا عارفين الانفرا ريد rays have thermal effect ليها تاثير حراري. thermal effect يعني تاثير حراري، فبالتالي هي اللي بنستخدمها فين؟ في طهي الطعام. thermal effect. Number 7 the movement of clock pendulum is an example for which motion؟ الكلوك pendulum البندلم احنا عارفينه من الترم الاول خلاص. هو الحركه بتاعته periodic يعني حركه repeated regular in equal periods of time يعني تتكرر بانتظام على فترات متساويه. البندلم طالع نازل طالع نازل بنفس السرعه. السرعه في السايد left side هي السرعه في الرايت سايد. فبيقول لنا ان movement of the clock pendulum بنعتبرها example على انهي حركه
من ضمن البريديك موشن. عارفين البريديك موشن يا اما سيركلر موشن يا اما فايبريتنج موشن يا اما ويف موشن. البندلم الحركه دي هي مش ترانزيشنال طبعا، تمام، ومش سيركلر، مش ده حركه دائريه ولا ويف ولا حركه موجيه، هي فايبريتنج موشن. دي بنسميها فايبريتنج موشن، حركه اهتزازيه. Number 8. People in cars get forward. بيندفعوا للأمام. When the car stops suddenly. لما العربية بتقف أو بتفرمل فجأة due to the effect of which force. طبعا حركة الركاب أو الناس جوه العربيات أو الأتوبيسات لما العربيات دي بتفرمل فجأة passengers rushed forward أو get forward بيندفعوا للأمام. ده تأثير قوة معروفة جدا اسمها inertia force، اللي هي inertia force دي اللي بتزق الركاب اللي قدام، اللي عايزاهم يكملوا الموشن، يكملوا الحركة بتاعتهم حتى لو الكار stop suddenly. لما العربية تفرمل فجأة فالinertia force عايزاهم يكملوا حركة لقدام. So people in cars get forward بيندفعوا للأمام. طبعا الكلام ده أو الinertia دي ما نحسش بيها غير لو حصل sudden change، تغير مفاجئ، ويكون في straight line، في خط مستقيم and regular speed. طيب number 9. We should lubricate mechanical machines. lubricate دي معناها نشحم، يعني lubricating and oiling يعني تزييت وتشحيم الميكانيكال machines اللي هي الآلات الميكانيكية. ليه؟ To increase the effect of friction force. عايزين نزود تأثير الفريكشن الاحتكاك، ولا increase the effect of electromagnetic force، ولا decrease the effect of friction force، ولا decrease the effect of attraction force. نمشي مع بعض واحدة واحدة. احنا عايزين نشحم نحط جريز شحم للميكانيكال ماشينز عشان نزود الاحتكاك الفريكشن. طبعا احنا لما بنزود الاحتكاك بيحصل اكسبانشن، تمدد للميكانيكال ماشينز او some parts of mechanical machines got expanded، تتمدد، فبالتالي بيحصل erosion. فمش انا مش عايز ازود الاحتكاك. increase the effect of electromagnetic force مالناش علاقه خالص بالالكترومagnetic فورس دلوقتي في موضوع الميكانيكال ماشينز. decrease the effect of friction. احنا عايزين نقلل قوة الاحتكاك، عايزين نقلل تأثير الاحتكاك على الميكانيكال ماشينز دي to prevent their erosion، عشان نمنع الايروجن، معناها التآكل، نمنع تآكل الآلات دي. يبقى number 9 هنختار C. طيب question 10 بيقول لنا all the following are electromagnetic waves except electromagnetic waves. نفتكر مع بعض انها waves that don't need a medium to travel، مش محتاجه medium، يعني can travel through space. تمام. فمين من دول يعني هو بيقول لنا كل دول electromagnetic except مين؟ ما عدا مين من دول mechanical waves، يعني كلهم electromagnetic ما عدا واحده بس هي تبقى mechanical waves، يعني need medium، محتاج وسط تتحرك فيه. light، راديو، اكس رايز، ساوند. طبعا الوحيده اللي فيهم ميكانيكال اليمين اللي هي الساوند ويفز. طيب نمبر 11 نرجع تاني للكيميكال رياكشنز. H2 بلس Cl2 هيدروجين بلس كلورين. هو هنا عايز البرودكت، عايز الناتج HCl ولا 2HCl ولا H2Cl2 ولا HCl باي 2. نمشي كده مع بعض واحده واحده. اولا هيدروجين بلس كلورين يدينا هيدروجين كلورايد HCl. طيب مين من الفور تشويسز هنا فيها هيدروجين كلورايد؟ طبعا دي ما تنفعش خالص لان يعني H2Cl2 دي بنستبعدها تماما. طيب عندنا HCl و2HCl وHCl between two bracket وبره في 2 يعني HCl باي 2. طبعا دي برضو ما تنفعش لان ما فيش حاجه اسمها HCl باي 2 لان ال HCl دي مش اتوميك جروب. طيب نرجع بقى تاني هنا HCl ولا 2HCl. هتلاحظ ان عشان تبقى الايكويشن دي بالانسد تبقى موزونه، احنا هنا عندنا 2 هيدروجين اتومز و2 كلورين اتومز، فلازم الناحيه الثانيه يكونوا the same number of atoms، فهنكتب 2 من بره عشان يبقى الايكويشن دي ايه بالانسد. يبقى هنختار 2HCl. طيب نمبر 12 which gas causes increase in the atmospheric temperature. الجاز اللي بيرفع درجه حراره الجو طبعا عارفين اللي هو كربون دايوكسيد. نمبر 13 on burning coal اللي هو الفحم، والفحم تبقى عارف كويس قوي انه C اللي هو الكربون. on burning coal يبقى which gas is formed. يبقى تعالى كده نشوف مع بعض on burning coal لما نحرق الكربون يبقى C، ما دام هعمل burning يبقى plus O2، وما دام في burning يعني في تسخين يبقى هنحط التراينجل ايه اللي اتفقنا عليه
قبل كده. C plus O2 gives CO2 carbon dioxide gas. يبقى in burning coal which gas is formed؟ طبعا carbon dioxide. طيب 14 which oxides that cause building corrosion؟ building corrosion تآكل المباني، يبقى sulfur oxides. sulfur oxides هي اللي بتسبب تآكل المباني. Number 15 is from the fundamental forces in nature. كلمة fundamental معناها الأساسية، القوة الأساسية in nature يعني في الطبيعة. مين من دول من ضمن القوى الأساسية الموجودة في الطبيعة؟ attraction force، electromagnetic force، ولا nuclear force، ولا all are correct؟ طبعا lesson 1 اللي نفتكر مع بعض في unit 2 كان اسمه forces in nature أو fundamental forces in nature، اللي هي القوى الأساسية اللي موجودة في الطبيعة. طبعا كان احنا درسنا ال 3 forces دول، فهنختار دي all are correct. طيب 16 is a force that originate معناها تنشأ between a moving object and the medium touching it. من القوة اللي بتنشأ بين moving object الجسم المتحرك and the medium touching it والوسط الملامس ليه. بينك وبين الميديم اللي انت ماشي عليه طبعا هيبقى ايه؟ friction force، من غير ما نفكر، دي عدت علينا قبل كده في برايمري 5. friction force دي طاقة الاحتكاك او قوة الاحتكاك، قوة الاحتكاك دي او الفريكشن فورس. دي فورس اول حاجة تبقى عارف انها against motion، ضد الحركة، بتحاول تبطئ الحركة بتاعتك. تاني حاجة هي originated between the moving object and the medium touching it. طيب number 17 بيقول لنا which rays used in night vision apparatus. which rays are used in night vision apparatus؟ يعني night vision apparatus اللي هي أجهزة أو جهاز الرؤية الليلية. طبعا ده بيستخدموه في الميليتري فورسز. military forces اللي هي القوات العسكرية، طبعا بيستخدموا cameras with infrared rays. الأجهزة دي بتشتغل بأشعة الانفراريد اللي هي تحت الحمراء، بتكشف لهم الأجسام بس في الإضاءة أو في الوسط اللي هو أقل إضاءة. يبقى infrared rays used in night vision apparatus يعني أجهزة أو جهاز الرؤية الليلية. 18 in cars is to stop the work of inertia force. احنا عندنا ايه في العربية عشان يمنع او يوقف او يعطل the work of inertia؟ احنا عارفين inertia دي force appears تظهر on the sudden change of a moving object or a static object. يعني دي force resist any change in the object state، بتحاول تقاوم اي تغيير في الاوبجكت state. يعني لو انت بتتحرك عايزك تفضل متحرك، لو انت ثابت تفضل ثابت. فبالتالي when the car stops suddenly، لما العربية تقف وتفرمل فجأة، احنا لسه قايلين حالا passengers are rushed forward، بيندفعوا للأمام. طبعا عشان ما يحصلش بقى إصابات لا قدر الله في حالة الحوادث، فدايما بقى في وسيلة أمان في العربيات دي عشان تمنع وتوقف وتعطل الانرشيا فورس. بريكس، فرامل، ولا ميرور، ولا موتور، ولا سيفتي بيلت؟ لا طبعا هيبقى مين؟ السيفتي بيلت اللي هو حزام الأمان. حزام الأمان. 19 which waves don't need a medium to transfer؟ don't need a medium يعني لسه قايلين حالا electromagnetic wave. sound، ultrasonic، water، light. sound والالتراسونيك والووتر كلهم ميكانيكال، لكن اللايت هي الوحيده الالكترومagnetic wave. يبقى نمبر 19 هنختار لايت. 20 the product of multiplying the object mass by gravity acceleration. طبعا دي عدت علينا كتير، حتى في الفيرست تيرم mass times gravity acceleration، ده على طول احنا بنستخدم الايكويشن دي to calculate the ايه؟ weight، object weight. يبقى نمبر 20 weight equals mass times gravity acceleration، ونبقى فاكرين ان gravity acceleration equals 9.8 meter per second power 2. طيب number 21 بيقول لنا car brakes is an application of which force؟ طبعا فرامل العربية عشان يعني نعرف انها بتشتغل بطريقة صح، هي بتعتمد او depends on friction force، قوة الاحتكاك، لان يبقى في friction between البريكس الفرامل دي والكار تاير والاطار نفسه بتاع السيارة بتاع العربية. يبقى الكار بريكس is an application of friction force. 22 space converts the electric energy into magnetic energy. مين بيحول الالكتريك انرجي
لمagnetic energy. هو واضح من الاسم electric لمagnet او لمagnetic energy، يبقى على طول electric motor ولا electric generator ولا electromagnet، او واضح الاسم اهو electromagnet. يبقى نفتكر مع بعض electromagnet من electric لmagnetic. الالكتريك موتور من electric لميكانيكال. الالكتريك جنريتور اللي هو الداينامو من ميكانيكال لمين؟ الكتريك. والدرايسل اخدناها قبل كده في الترم الاول فيرست ترم، عندنا الدرايسل او الباتريز على طول من كيميكال لالكتريك، يبقى من الكتريك لماجنتيك هنختار الكتروماجنت. طيب 23 امونيوم كلورايد. طبعا السؤال ده مكرر خلاص، احنا جاوبنا عليه قبل كده. الامونيوم كلورايد اللي هو has white color. 24 بيقول لنا by using the car brakes we، طبعا احنا باستخدام الفرامل we increase the speed, decrease the friction, increase the friction, move with regular speed. مع استخدام الفرامل طبعا نمشيها كده point to point. increase the speed هل هنزود السرعة؟ لا طبعا استحالة. decrease the friction هنقلل الاحتكاك، بالعكس الفرامل دي بتزود، او increase the friction بتزود الاحتكاك خلاص عشان نقدر نبطئ ونهدي العربية. يبقى increase the friction force مش محتاجين ان احنا نبص على دي، لكن هو بيقول لنا move with regular speed ملهاش علاقة خالص. يبقى number 24 هنختار C. brakes ليها علاقة بايه؟ increasing the friction او effect of friction friction force. 25 all the following are applications for electromagnetic forces except. كل دي تطبيقات على القوة اللي عدت علينا قبل كده اسمها electromagnetic force، ما عدا مين؟ مين من الابليكيشنز دي ملهاش علاقة بالelectromagnetic force؟ electric bell ولا electric motor ولا car engine ولا داينامو؟ هنفتكر ان الالكتريك بيل والكرينز الاوناش الالكتريك موتور الداينامو كل دي ابلكيشنز depend on electromagnetic force. طبعا الكار انجن ملوش علاقه خالص بالالكترومagnetic forces. يبقى 25 هنختار كار انجن. طيب 26 بيقول لنا weak nuclear force is used in. weak nuclear force هي القوه النوويه الضعيفه دي بنستخدمها فين؟ fertilizers, medicine, generating electricity ولا military purposes الأغراض العسكرية. fertilizers الأسمدة ملهاش علاقة خالص بالنيوكلير فورسز. medicine في الطب أو في العلاج ولا generating electricity طبعا هو هنا في nuclear force وهنا nuclear force وهنا nuclear force، لكن المilitary purposes اللي هي الأغراض العسكرية والgenerating electricity هم بيحتاجوا strong nuclear forces قوة نووية قوية، لكن الميديسين العلاج او الطب هو اللي بيحتاج weak nuclear forces. يبقى نمبر 26 هنختار ميديسين. 27 friction is always، احنا لسه قايلينها حالا، الفريكشن دايما against motion ضد الحركه، بيحاول يهدي او يعطل الحركه بتاعتنا. يبقى نمبر 27 friction is always against motion. 28 بيقول لنا which of the following is considered as a circular motion. circular motion افتكر معايا ان circular motion دي type of periodic motion، يعني دي نوع من انواع periodic motion. train motion ولا sunflower motion ولا pendulum ولا fan motion. امشي معايا كده واحده واحده. الترين motion دي transitional يعني ليها بدايه ونهايه. sunflower motion والبندلم والفان موشن الثلاثه دول بيريدك، بس مين فيهم سيركلر؟ مين فيهم حركه دائريه؟ هنختار طبعا فان موشن. ولو يعني شئنا الدقه قوي هي مش الفان نفسها، هي المفروض فان ارم، المفروض فان ارم خلاص. فان ارم هو الدراع نفسه بتاع المروحه هو اللي بيتحرك ان سيركلر سيركلر موشن، لكن لو موجود عندنا في التشويس هنختار على طول فان موشن. طيب 29 بيقول لنا rays are used in examining mineral rows in industry. أنهي أشعة بتستخدم في اختبار الخامات المعدنية in industry في الصناعة. طبعا اللي بتستخدم الإشعة اللي بتستخدم في الموضوع ده كله هيبقى X-rays. الإكس-rays ليها two uses استخدامين. احنا عرفنا أول استخدام اللي هو photographic booms اللي هي تصوير العظام خلاص. تاني استخدام examining mineral rows in industry. طيب 30 بيقول لنا which energy is a clean form of energy produced from strong nuclear forces. strong nuclear forces احنا عايزين energy بتنتجها ل strong nuclear forces اللي هي القوة النووية القوية. طبعا احنا هنختار electric لان احنا عارفين كويس قوي
ان اكيد مش سولار انرجي، يعني مفيش طاقه شمسيه بتيجي من القوه النوويه. الميكانيكال والماجنتيك ما عدوش علينا في موضوع النيوكلير انرجي. النيوكلير انرجي الطاقه النوويه القويه دي احنا عرفنا ليها استخدامين، يا اما generating electricity يا اما in military forces او military purposes للاغراض العسكريه. 31 electromagnetic او electromagnet is used in making. الالكترومagnet بنستخدمه في تصنيع ايه؟ كالكوليتر ولا electric bell ولا مايكروسكوب ولا night vision apparatus؟ طبعا هنختار لسه حالا قايلينها electric bell. في applications كده depend on تعتمد على electromagnetic force من ضمنها electric bell. 32 falling of objects on Earth's surface is due to which force؟ سقوط الأجسام على الأرض طبعا ده بسبب مين؟ electromagnetic force، friction ولا attraction ولا inertia؟ طبعا من غير تفكير خالص احنا عارفين من زمان خالص الاتراكشن فورس اللي بنسميها الاوبجكت ويت. 33 which force prevents slipping during walking؟ مين الفورس اللي بتمنع slipping اللي هو الانزلاق اثناء المشي؟ electromagnetic، friction، attraction، inertia. طبعا الفورس اللي لسه احنا قايلينها اللي هي against motion، بتحاول تعطل الحركه بتاعتك او تهدي الحركه بتاعتك، اللي هي مين؟ friction force. 33 هنختار friction. 34 all the following are examples of periodic motion except. دول كلهم أمثلة على periodic motion ما عدا مين؟ fan، pendulum، train، electron. طبعا الفان لسه قايلينها حالا هي circular motion. circular motion والcircular نوع من أنواع periodic motion. البندلم vibrating motion ودي برضو نوع من أنواع periodic motion. الترين دي هنسيبها شويه وتعالى في الالكترون. الالكترون لو نفتكر مع بعض الالكترون ده revolve around ايه؟ the nucleus in energy levels او in orbits. فواضح ان برضو حركه الالكترون هي circular ايه؟ motion. يبقى الفان ارم والبندلم والالكترون كلهم انواع من مين؟ من انواع البريديك موشن، لكن الترين هو الوحيد الترانزيشنال موشن، حركه انتقاليه. خلاص؟ ليها ستارت بوينت وليها اند بوينت، يبقى نختار مين؟ ترين. 35 from forces accompanied with motion. من ضمن القوة accompanied المصاحبة للحركة، قوة دايما ملازمة ومصاحبة للجسم المتحرك. electromagnetic force ولا friction force ولا nuclear force ولا gravitational force؟ طبعا عارفين ان من ضمن الفورسز اللي هي accompanied motion عندنا friction force وعندنا inertia force. يبقى 35 هنختار friction force. 36 Earth's gravity acceleration is changed from a place to another on Earth's surface because of. طبعا عجلة الجاذبية الأرضية تختلف من مكان لمكان. خلاص؟ ده بسبب إيه؟ object mass ولا Earth's mass ولا distance from the Earth's center ولا temperature. طبعا عارفين إن Earth's gravity acceleration العجلة بتاعت الجاذبية الأرضية، عجلة الجاذبية الأرضية خلاص دي depends on تعتمد على distance from the Earth's center، المسافة من مركز الأرض. وعارفين كمان إن this distance لما المسافة دي increases كل ما نبعد عن Earth's center كل ما Earth's gravity acceleration decreases. when the distance decreases كل ما نقرب Earth's center gravity acceleration إيه؟ increases. يعني دي inverse relationship، علاقة عكسية. يبقى number 36 هنختار C. طيب 37 which rays are used in making photographing cameras؟ يعني كاميرات التصوير. طبعا ما دام كاميرات تصوير يبقى فيها فلاش لايت، يبقى نختار visible light او visible rays للاشعه المرئيه. تمام؟ يبقى 37 هنختار visible يعني مرئي، ضوء المرئي. طيب 38 بيقول لنا which force causes erosion to some parts of mechanical machine. ما دام erosion تآكل لبعض أجزاء الآلات الميكانيكية يبقى على طول لسه قايلين حالا friction force. يبقى 38 هنختار friction force. 39 which rays are used in photographing bones لسه قايلينها برضو X-rays، تصوير العظام يبقى X-rays، أشعة X. طيب number 40 the chemical equation should be balanced. المعادلة الكيميائية لازم تكون موزونة. This sentence means that. الجملة دي أو العبارة دي معناها إيه؟ أنا أقصد بها إيه؟ The reactants are elements while the products are compounds. يعني معنى إن الكيميكال equation تكون balanced يبقى لازم الرياكتنتس تكون elements والبرودكت
يكون compound يعني ده element element وده compound. B number of atoms in reactants equal number of atoms in products. يعني لما نيجي نعد الاتومز كلها اللي في reactants لازم تبقى equal atoms in products. C the mass of reactants equal the mass of products. واضح ان B و C هما اللي صح. يبقى عشان تبقى الكيميكال ايكويشن او الرياكشن ده بالانسد موزون لازم number of reactants in number of atoms in reactants equal number of atoms in A products وبالتالي the mass of reactants equal mass of A of products. يبقى نختار D. 41 by increasing the distance between the object and the planet center. لسه قايلينها حالا كل ما المسافة بتزيد بين الأوبجكت والبلانت سنتر what happens its weight decreases. هل الوزن هيقل؟ يعني احنا كده لو رسمنا مثلا جزء من بلانت اهو وادي السنتر خلاص فكل ما الاوبجكت ده moves away بيتحرك بعيد عن السنتر بيطلع فوق its weight decreases وزنه هيقل ولا its mass decreases ولا its weight increases ولا its weight doesn't change. نمشي مع بعض point point. خلينا من الاول من الاخر الاول. its weight doesn't change لا طبعا استحاله الوزن هيتغير. its weight increases هل كل ما نطلع فوق او نبعد عن البلانت سنتر او الارث سنتر هل وزننا هيزيد؟ لا طبعا. its mass decreases طبعا الماس still constant الماس بيفضل ثابت الماس ما بيتغيرش. its weight decreases الوزن بتاعنا بيقل كل ما بنبعد عن مين؟ عن البلانت سنتر. يبقى نمبر 41 هنختار ايه؟ طيب 42 بيقول لنا ايه؟ which equation represents the reaction of burning the coal. coal احنا قلناها الفحم خلاص انهي واحده من دول بتمثل او تعبر عن burning of coal؟ حرق الفحم. الفحم برضو عدى علينا في سؤال قبل كده اللي هو الكربون. كول اللي هو الكربون. طبعا هنا مغنيسيوم مع اكسجين كربون مونوكسيد مع اكسجين امونيا مع هيدروكلوريك اسيد او هيدروجين كلورايد وكربون ويز اكسجين طبعا اهي دي كربون ويز اكسجين gives كربون dioxide. 43 the electric motor changes which energy into which energy. الالكتريك موتور بيحول انرجي ايه لانرجي ايه؟ طبعا الكتريك موتور يبقى عندنا من الكتريك لميكانيكال من الكتريك لميكانيكال. الكتريك بياخد طاقه كهربيه يحولها لطاقه حركيه. يبقى 43 هنختار بي. طيب 44 during friction اثناء الاحتكاك part of mechanical energy جزء من mechanical energy is converted into which energy. طبعا ما دام في احتكاك يبقى الميكانيكال انرجي على طول is converted to a heat energy طاقة حرارية من طاقة حركية لطاقة حرارية mechanical energy into heat energy. 45 the atom stores a massive amount of energy. الاتوم بتخزن كمية هائلة massive amount يعني كمية هائلة من الطاقة فين؟ energy levels ولا electrons ولا protons ولا nucleus؟ لا طبعا nucleus عشان كده سميناها nuclear energy. nuclear energy طاقة نووية لأن في massive amount of energy is stored inside the nucleus of the atom. طيب 46 which waves are used in communication in space. communication الاتصال أو التواصل في الفضاء ما دام فضاء فموضوع التواصل هيبقى صعب قوي عن طريق الساوند مش هينفع ساوند خالص فين في السبيس. والانفراريد واللايت والوايرلس هو اللي هنركز عليهم لان دول كلهم الكترومagnetic ويفز. الساوند استبعدناها لانها ميكانيكال. طيب عشان رواد الفضاء يتواصلوا مع بعض فوق هم محتاجين وايرلس ويفز اللي هي موجات لاسلكيه عشان تشغل الوايرلس اباريتس الاجهزه اللاسلكيه خلاص او الوايرلس ديفايسز لان مش هيتواصلوا مع بعض بالضوء مش هيتواصلوا مع بعض بالانفراريد والانفراريد دي نوع من انواع الضوء برضه او اللايت ويفز. يبقى wireless waves used in communication in space. طيب 47 which force helps the car to start and stop motion. الفورس اللي بتساعد العربيات انها تبدا الحركه وتوقف الحركه بتاعتها طبعا هتكون friction force قوه الاحتكاك. طيب 48 which oxides are gases formed during lightning يعني during lightning أثناء البرق. الجاز اللي بتتكون at the event of
lightning اثناء حدوث البرق، سلفر ولا كربون اوكسايدز ولا نيتروجين اوكسايدز ولا ايرون؟ طبعا هيبقى ايه؟ نيتروجين اوكسايدز. نمبر 48 نيتروجين. 49 if the object mass equals 3 كيلوغرام so its weight equals كام نيوتن؟ طبعا لسه قايلين حالا عشان نحسب الويت to calculate the weight equals mass times gravity acceleration. mass times gravity acceleration. طبعا الماس عندنا بكام؟ اهي 3 كيلوغرام. الجرافيتي اكسلريشن احنا قلنا انها 9.8، لكن ما دام ما اداناش هنا الجرافيتي اكسلريشن بكام فممكن نعتبرها 10، يبقى 3 times 10 equals 30 نيوتن. يبقى نمبر 49 هنختار كام؟ 30. طيب 50 speed of light equals كام؟ 300 meter per second ولا 3 times 10 power 5 meter per second ولا 3 power by 10 power 8 kilometer per second ولا 3 by 10 power 8 meter per second؟ طبعا نبقى حافظين كويس قوي speed of light 3 by 10 power 8 meter per second، ودي فسرتها قبل كده. يعني ايه 3 by 10 power 8؟ يعني 300 مليون متر بير سكند. يعني اللايت ويف دي ممكن، اللايت ويف موجات الضوء ممكن تمشي 300 مليون 300 مليون متر في ثانيه واحده in 1 second. تمام كده احنا جمعنا اكبر افكار ممكنه عن الجزء المقرر علينا في امتحانات شهر ابريل. هي داخل فيها lesson 3 في unit 1 وunit 2 كلها. لو في اي حاجه مش واضحه وعايزين تسالوا على اي حاجه تاني خاصه بالجزء ده ممكن تكتبوا لي في الكومنتس وانا هحاول اجاوب على الاسئله بتاعتكم اول باول ان شاء الله. شكرا ليكم.